الو الو. ادخل. السلام عليكم. عليكم السلام. لاباس؟ خير. الحمد لله. الحمد لله. واش راك؟ الحمد لله. الحمد لله. ريح. واش راك لاباس؟ والله غير بخير، انتم لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. حالتي جامع. الحمد لله. واش يخصك؟ جيت نخدم برك. جيت نحوس على خدمة. جيت تخدم؟ وين تخدم؟ لهنا معاك. تخدم معنا هنا؟ ما نسحقوش خدامة حنا. Si قالوا لي يسحقوا خدامة لا، وجبت ال CV معايا. سبحان الله، قلت لك ما كاش خدمة. كيف ما كاش خدمة؟ انا قالوا لي ادي ال dossier وروح تخدم، هاني جبت ال dossier وجيت نخدم. جبت ال dossier؟ جبت ال dossier وجاي تخدم. ما تشوف ترى ال dossier واش فيه؟ شنو هذا؟ هذا ديبلوم. هذا ديبلوم. ديبلوم، هذا الدبلوم تاعك. هذا الدبلوم. كي هذا الدبلوم واش جبت معاه؟ فوتوكوبي تاعو. سما هذا الدبلوم وهذا فوتوكوبي تاعو. هذا هو الدبلوم. هذا الدبلوم. معليش زيد واش عندك وقت؟ هذا ال demande. هذا ال demande. مش معمر. ها مسني مرات، ها مسني مرات. هذه النقمة وهذه الجنسية. هذا fiche familiale. Fiche familiale وهذه الفوتوكوبي تاعو. هذا الفوتوكوبي. الفوتوكوبي تاعو. هذا نحطوهم هنا. وشنو هذوك؟ هذا قلت لك شويه يخص dossier ورقة ولا ياك نزيدك. زيدها لي. زيدني ورقة وين كنت تخدم. وين كنت نخدم؟ هذه هي. هذه وين كنت تخدم؟ وين كنت نخدم. وخدمت بزاف؟ خدمت بزاف، هاي مكتوبة ثما فيها 16 سنة والله. زيد الفوتوكوبي تاعها. عندك فوتوكوبي تاعها ثاني؟ تاعها ثاني. هات فوتوكوبي تاعها. ديرهم هنا. هذا dossier وجيت تخدم. ان شاء الله. وقالوا لك كاينه خدمة هنا وجبت ال dossier باش تبدا تخدم. ان شاء الله. يا ولدي احنا هنا ما كاش خدمة، وبال dossier هذاك ما تقدرش تخدم هنا. شوف كش ما يلقاك ربي في بلاصة اخرى. واش ثاني؟ بصح راه دزني ليك السي الحواس. السي الحواس؟ حواس؟ السي الحواس. متأكد؟ سبحان الله. هنا إيه من وين كنت تزني سي الحواس؟ واش ما خلتني نقولو؟ إيه mais normalement تجي تقول لي هاك ال dossier راه تزني سي الحواس وغدوه نجي نبدا نخدم. هاني قلت لك. إيه كي دزك سي الحواس تحب وقتاش تبدا تخدم؟ تخدم. وقتاش نبدا نخدم؟ وتشوف تا. تحب تبدا بك تبدا بك. لا لا نقول لك دوك خلي غدوه. شوف ماذا كي هكذا ولات زيد شوف تراك سنيني الورقة هذه. Oui سني. قول لي وين برك؟ سني برك، المهم لتحت. هكذا ال dossier تاعك راهو كامل بربي ان شاء الله. بربي ان شاء الله غدوه على 8 تبدا تخدم. مالك عاد هكذا غدوه ان شاء الله غادي نجي صباح ونبدا خدمة ان شاء الله. وراسو بارك الله فيك. يرحم والديك. يعطيك الصحة. بارك الله فيك حتى كي جيتنا. كنت لي الله. هيا بالسلامة. يعطيك الصحة. كتر خيرك. وصلنا على سي الحواس. ان شاء الله. عليك بخير. ما تنساش. ربي ان شاء الله. ولا نقولوا عيطوا. ربي ان شاء الله. هيا.